اليوم رح نعمل وصفة ستيك بتتبيلة غير شكل، خليكم معي لآخر الفيديو. وهلأ رح نشوي البطاطا والذرة. أول إشي عندي فيليه اللحم رح أقطعه لستيكات متوسطة الحجم. ركزوا على التتبيلة: Worcestershire sauce، خل، بودرة ثوم، أوريجانو، فلفل أسود، تكة صغيرة من الملح، شوية soya sauce، شوية barbecue sauce، mustard، وأكيد ال steak sauce، وشوية صغيرة وهو اختياري شوية وسابي مايونيز، رشة زيت نباتي، وبنخلط. هلا الصوص صار جاهز، رح انزل عليهم قطع اللحمة، ويفضل ينتقعوا على الاقل ساعتين. وهلا بدنا نشوي الستيك. وعبين ما تخلص اللحمة، شوفوا البطاطا ما أحلاها، رح أعمل فيها هيك بالوسط عشان نقدمها مع اللحمة وال sour cream. هلا رح أحط رشة ملح وفلفل. وهيك وصفتنا صارت جاهزة، لازم تجربوها.